يرزق هكا شاتو كرتوشه في كتفه وهبطت الهليكوبتر هزته. فايده فيك انت يا زيزو يا زيزو يا زيزو. وذا توفى؟ وين نعرف على امه انا، كل مرة شي يظهر له. مازلت حي. مارك ومبهتو. توحشتك يا خديجة، توحشتك. وينك يا خديجة؟ توحشت امي، عنقني. توحشت خديجة. السلام، شنو احوالكم يا ولاد؟ Ça va؟ شنو هو المنيو اليوم؟ Rôti، كورو، فلقة. يا الفلقة بالجمع. بل اليوم ما OK. اوه شيخة. اوه لولاد لولاد بربي طايح موك كرة. اوه يا قطوس قول لي منين جاتك الوهره اللي كراهب ببنات وفلوس. بس اوه يا قطوس اليوم تلعب بالبحيم البارح ما تكسب تنوس. بس اوه يا قطوس قول لي منين جاتك الوهره اللي كراهب ببنات وفلوس. بس اوه يا قطوس اليوم تلعب بالبحيم البارح ما تكسب تنوس. ويا ساعة علاش معايا رابطين برشا لهوة برشا عسى برشا برشا عينين. ويا ساعة عايشين ميتين مقحفين ألفين مريشين مريشين مريشين. كان عايش في الحومة مورو ستة جازوز أكبر عركة صارت له تجبد عليه جازوموس. واليوم يعارك في المفيوز وفي ايدهم تريوز ولا زيرو زيرو زادها وقالك ولا جاسوس. لا يجوز لا جملة لا يجوز كيفاش ولا زميل اللهم بالفلوس. لا يجوز لا جملة لا يجوز فسر لنا يا زيتون كيفاش وليت جاسوس. وانا قاعد نطير في الكوبي شدد لي وجهي صاحبي المغط اللي معاه متربي. يا بنات البراز شكون فيكم تولي حبي ولا خلينا نرجع نرقد باقي اللي دلعكم نفبي. وانا قاعد كي العادة في الحومة نضيع في الوقت وننسى العيشة المشومة. فجأة صار الخلن صدمت علينا الحكومة. نلقى روحي جاسوس وكابيتان عنا السذومة. نلقى روحي زميل وزاد اشوف ملا زميلة جميلة تخدم معايا هنا. وليت جاسوسك سيودتي برشا اكشن وفرودة راني شعلة ميقودة هوني حومة الرخلة. برشا فرودة مرفوضة يبودا شد في يدي تانكي قبيحة موجودة من حزام اللوتة من غير ما تجيب باندي. دوبل زيرو زد متدرب كيما اقوى جندي. حتى انا ربي وزربة مش كان البوماي سوينجي. وايا كلايت نجمة هذي. هاي شد عندك ملا صاحبي هاي. بابا مالك بطاطا تحول حياتي خربت شكون اللي تفافت تدلو عقابة نعرك بابا شد تجيب عصابة هوني زيك قوية كل شي بك انت ليها نحي تعمل لك تحية والزربة اللي هم ليها.